الشهادة faith، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. رسم كرتوني يظهر مخطوطة قديمة متوهجة في السماء، مكتوب عليها لا إله إلا الله محمد رسول الله بالخط العربي الجميل. حولها نور مشرق، ومجموعة من الناس ينظرون إليها بإعجاب وأيديهم مرفوعة بالدعاء. الخلفية تظهر شروق الشمس، يرمز إلى الإيمان والهداية. إسلام की पहली बुनियाद अल्लाह के सिवा कोई معبود नहीं, मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं. تو الصلاة prayer، إقامة الصلاة. رسم كرتوني لمجموعة من المسلمين داخل مسجد جميل، مصطفين في صفوف مستقيمة يؤدون الصلاة خلف الإمام. الزخارف الإسلامية على الجدران والثريا الذهبية تدلى من السقف. مع ضوء ناعم من نافذة المسجد يظهر غروب الشمس، يرمز إلى وقت الصلاة. نماز قائم كرنا إسلام كادوسرا ستونها. ثلاثة الزكاة charity، إيتاء الزكاة. رسم كرتوني لرجل مسلم مبتسم يقدم كيسا من الطعام وبعض المال إلى رجل مسن فقير يجلس على الأرض، وامرأة تعطي ملابس جديدة لطفل صغير سعيد. في الخلفية صندوق زكاة داخل مسجد مكتوب عليه زكاة بالخط العربي الأنيق. زكو دينا ضرورة مندو की मदद करना إسلام का तीसरा ستون है. 4 الحج pilgrimage، أداء الحج. رسم كرتوني لمجموعة كبيرة من المسلمين يرتدون ملابس الإحرام البيضاء، يطوفون حول الكعبة في مكة المكرمة. الكعبة في المنتصف، تحيط بها فوانيس ذهبية مضيئة. بعض الحجاج يرفعون أيديهم بالدعاء، وآخرون يمسحون دموعهم بتأثر. حج كرنا جو استطاعت ركي إسلام كاتشوتا ستون هي. 5 الصيام fasting، صوم رمضان. رسم كرتوني لعائلة مسلمة سعيدة تجلس حول مائدة مليئة بالتمر والماء والفواكه، مستعدة للإفطار عند غروب الشمس. ساعة على الحائط تظهر وقت الإفطار، وفي الخلفية يظهر مئذنة مسجد مع رفع الأذان. رمضان के रोजे रखना इस्लाम का पांचवा ستون है.